كان في طفل اسمه دانيال كاش، اتولد سنة 1966 بأمريكا. في أول كام شهر من عمره الدكاترة اكتشفوا إن عنده سرطان في شبكية العين. الأمل الوحيد عشان يعيش إنهم يشيلوا عينيه الاتنين، وده فعلا اللي حصل. دانيال حرفيا فقد النور وعنده 13 شهر بس. دانيال بقى كفيف عادي، لا ده بيشوف بالصوت زي الخفاش بالظبط. معايا إنك ماشي في الشارع وتسمع حد بيصفر فتفتكره بيغني، يطلع بيتفادى عمود نور. تستخدم حاجه اسمها هيومن ايكولوكيشن، يعني تحديد الموقع بالصدى البشري. دي حاجه حقيقيه ومذهله فعلا. في ناس خصوصا المكفوفين بيقدروا يشوفوا اللي حواليهم من غير ما يستخدموا عينيهم، وده عن طريق انهم يسمعوا الصدى اللي راجع من الاشياء اللي حواليهم. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا ممكن يخبط بعصايه او برجليه او يسقف بايده او حتى يعمل صوت كليك ببقه. كل ده بيطلع موجات صوت لما تخبط في الجدران او في اي جسم حواليه، فالموجات دي بترجع له في صوره صدى، هو اللي بيترجمه في دماغه عشان يعرف فيه ايه حواليه. وفي ناس وصلت لمستوى احترافي ما تتخيلوش، بيجروا بيلعبوا كوره وبيتزحلقوا على الجليد وبيركبوا سكوتر وبيمشوا في مناطق جبليه من غير ما يتخبطوا. تيجي بقى لسنه 2014 اتعملت دراسه على ايد باحث اسمه سيلر ومعاه زمايله، سجلوا اصوات الكليكات اللي بيعملها المكفوفين، وكمان سجلوا الاصداء الضعيفه جدا اللي بترجع من الحاجات اللي حواليهم، واستخدموا ميكروفونات صغيره جوه ودانهم وهم واقفين في الشارع يحاولوا يميزوا حاجات زي عربيه او عمود او شجر. بعد كده الباحثين شغلوا الاصوات اللي اتسجلت دي للمكفوفين وهم جوه جهاز بيقيس نشاط المخ اسمه الرنين المغناطيسي الوظيفي الاف ام ار اي. والمفاجاه كانت ان المكفوفين مش بس قدروا يميزوا الحاجات من الاصوات اللي سمعوها، كان ظهر نشاط في اجزاء من مخهم المفروض انها خاصه بالرؤيه، تحديدا في القشره البصريه الاوليه اللي هي الفي 1. وده غريب جدا لان الاماكن دي في المخ عاده ما بتشتغلش الا لما الانسان يشوف بعينه فعلا. والاغرب ان مناطق المخ المسؤوله عن السمع ما اشتغلتش اكتر مع الاصوات اللي فيها صدى مقارنه بالاصوات اللي ما فيهاش صدى. ولما جربوا نفس التجربه على ناس مبصرين بس ما بيعرفوش يحددوا المواقع بالصدى، ما قدروش يميزوا اي حاجه، وما فيش اي نشاط حصل في مخهم له علاقه بالرؤيه. وده بيقول لنا ان مخ المكفوفين اللي بيعتمدوا على الصدى عندهم مرونه عصبيه مذهله، وبيقدروا يعيدوا تنظيم نفسهم عشان القشره البصريه تشتغل في تحليل الصدى ما يعتمد على مراكز السمع. ومع الوقت دانيال ما اكتفاش انه يشوف بالصوت لنفسه وخلاص، قال لك لا ليه ما علمش باقي المكفوفين. وفعلا سنه 2000 اسس جمعيه خيريه اسمها World Access for the Blind، العالمي للمكفوفين. الجمعيه دي تدرب المكفوفين كبار واطفال ازاي يشوفوا باستخدام الصدى، والطريقه دي غيرت حياه ناس كتير جدا.